السلام عليكم وصباح الخير عليكم. هاد الساعة هادي مازال يلاه كيف فايق ومازال فيا ال mood ديال النعاس. المهم جلست باش غادي نفطر وهي تجي لي واحد الفكرة في بالي، وتنظن هاد الفكرة ما غاداش تكون غير في بالي وان في بال المغاربة كاملين. المهم ديك الفيزا الميريكان، تنشوفوا كاع الدراري اللي دفعوا فيزا الميريكان تقبلات ليهم، وانا نقول علاش لا حتى انا نمشي نجرب حظي. شنو غادي نديرو باش نمشيو للميريكان؟ اول حاجة نجمعوا الباليزه ديالنا فيها الحوايج والحوايج اللي خاصنا، منهم ال tenue ديال البارسا باش ضروري يكون حاضر البارسا معنا، والحوايج اللي غادي نديو لابسين باش نبانو ميريكانيين هي المعلم. المهم بدينا تنبدلو، حيدنا الجلابه، ركبسنا علينا حطه ميريكانيه ياك الدراري. المهم هكا ال design. شنو باقي خاص؟ كاسكيطه ضروري، حيت تنشوفوا الدراري تيبارطاجيو ان الاجواء تما الحرارة هي الشريف. المهم من مورا كاسكيطه شنو خاص باقي؟ نضاضر ضروري من الكافات. نختاروا شنو غادي نديرو، شكون اللي غادا تجي معنا، نديرو هادو لا، هادو حتى هما لا، وهادو حتى هما لا. نجربوا الزرقين، الوفا بصح الزرقين هما هاد الحطوط ميريكانيين، ولكن ماشي هما. غادي نشوفوا هاد الكحلين هادو حتى هما ما نغمونيش مزيان، وانما اللي غادي يعجبوني هما الاخرين ديال transparent. المهم هما هادو اللي غادي ندي معايا الدراري لابس. من بعد نضادر شنو باقي خاص؟ ما بقى خاص والو، حنا واجدين باش غادي نمشيو نعيشوا مغامرات كاس العالم. فينا هي الشريف؟ في كاس العالم ميريكانا، هي ماشي ايتها دولة، ميريكانا هي المعلم. احنا واجدين هنايا ويلا نعيشوا المغامرة. اطفي الضوء صاحبي، كنا ناعسين تنحلموا فيقتينا صاحبي.